ايه صح عشان دي حاجه كتير. الكتاب بتاعنا النهارده هيبقى كتاب يمتاز ان هو بسيط جدا وعميق جدا وينفع للناس كلها. الكتاب بيرد على نقط معينه كبيره زي مثلا اللي قاله الرسول قال ايه؟ قال انهم يدعون اللاهوت موت الحياه وقبلا للموت. يعني ايه؟ يعني كان بيستغرب جدا ان الله موت الحياه هو اللي حصل له ايه؟ مات. فبدا في شويه نقاط بدات تضرب في الحته دي. الحته دي ايه؟ بتتكلم على مين؟ هنا الرسول كان بيتكلم على مين؟ بيتكلم على مين يا كرولوس؟ الرسول كان بيتكلم على مين؟ عن المسيح. كان بيتكلم عن المسيح بيقول لك انهم يدعون اللاهوت معطى الحياه قابلا للموت. يعني لا ينفع ان اللاهوت معطى الحياه يبقى هو بيموت، ويتكاثرون على انزال اللغز اللي هو الكلمه على مستوى اختلافات النص اللي هو يعني الكلمه ازاي الكلمه يبقى هو بشويه الحاجات دي. الكلام ده وكلام كتير جدا خلى البابا شنودة يعمل كتاب. الكتاب ده بيتكلم على ايه؟ طبيعه المسيح. لا ركز معايا صحيح؟ فاكرين؟ نجيب ايه؟ طيب افضل. الكتاب بيتكلم على ايه؟ طبيعه المسيح. الكتاب بتاع طبيعه المسيح كتبه خلاص البابا شنودة كتبه كان في الاول لطلاب الكليه الكلينيكيه وبعد كده طرحه في المكتبات. بيتكلم الكتاب على جزء مهم جدا في عقيدتنا وهو المسيح. طبيعه المسيح ايه هو؟ وطبيعته عامله ازاي؟ اللي هو السؤال ده اللي حير الناس في فترات كبيره واخد مجامع كتيره ومناقشات كتيره. ايه هو المسيح وايه هي طبيعته؟ لما نيجي نبص اول حاجه في الكتاب بيتكلم على ايه؟ عقيدتنا. يبدا بالعقيده بتاعتنا. ايه هي العقيده بتاعتنا؟ العقيده بتاعتنا اللي بنقولها في القداس السيد المسيح هو الاله الكلمه المتجسد. دي اول نقطه. ثاني نقطه له لاهوت كامل. اللي هو له ايه؟ لاهوت كامل ونفس الوقت ليه ايه؟ ليه ناسوت كامل. اللاهوت متحد بالناسوت بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير. ما حصلش اي حاجه من الحاجات الثلاثه دول. اتحاد كامل اكونومي. جوهريا تعجز الكلمه عن التعبير عنها. وبعد كده بيتكلم على الاعجاز دوت في الايه اللي بتقول ايه؟ عظيم هو سر التقوى الله ظهر في الجسد. بعد كده يبدا يتكلم هو الموضوع ده يفسر لنا كده ببساطه ايه هو الفكره دي؟ بيتكلم عنها ليه؟ الصورة اللي فاتت دي فيها المسيح معاهم أبطال الإيمان في الكرسي والرؤوس زي البابا سلاسل وكرولوس ومسطورس. بعد كده يبدأ البابا يتكلم يتكلم على أول حاجة المشكلة. إيه هي المشكلة اللي هي أشهر اعتقاد كان أول حاجة أعتقد مين؟ أعتقد إيه؟ أعتقد أريوس. أول هرطقة بدأت في الكنيسة هي هرطقة أريوس. دي نقطة تفاصيل التواريخ هنا. إيه هي هرطقة أريوس؟ هرطقة أريوس ببساطة اللي هو أنكر لاهوت المسيح. قال لك إن إزاي الله يتجسد والكلام ده كله، وقال إن الابن اللي هو المسيح أقل من الآب، فأنكر لاهوت المسيح. فدخل في مشكلة وانعقد مجمع إيه؟ مجمع نقية وحرم أريوس وناقشوا الموضوع ده. وكان بطل المجمع ده كان بابا أثناسيوس. تاني هرطقة بتاعت أبو هناريوس. أبو هناريوس هرطقة قال إيه؟ قال عكس اللي قال أريوس. أريوس قال إن المسيح برضه خالص. لسه هو ايه؟ ماشي ركز فيه طيب. الهرطقة الثانية ديت هو عكس أريوس أنكر لاهوت المسيح. الهرطقة دي أنكرت ناسوت المسيح، وقال إن المسيح كان ناسوته ناقص جزء. الهرطقة الثانية هي هرطقة مين؟ نسطور ده لو عايزين نحفظها كده هو عمل زي السطور كده، قسم طبيعتين، قسم اللاهوت والناسوت. قال ان المسيح في بعض الاوقات ما كانش لاهوت كامل وما كانش ناسوت كامل. عشان كده رفض في المجمع لفظ سيبوتوكوس. اللي هو ايه؟ لفظ سيبوتوكوس تقريبا هيخلص كله. سيبوتوكوس يعني والدة الاله. رفض الكلمه دي وقال لك بدل ما نقول عذراء سيبوتوكوس نقول عذراء
كريستوس يعني والدة المسيح، والترفض الفكر ده واتحارب واتحرم المسكوت فيه. بعد كده مسطرة الطاقي. ايه الطاقي؟ الطاقي اللي هو عمل عكس مسكوت برضه، وطاقي مزج الطبيعتين. قال لك ان الناسوت اللي هو الطبيعه البشريه دابت في اللاهوت، فبكده انكر ناسوت المسيح تماما وتعاقب واتعمل له مجمع. والحاجه الكوميديه ان احنا لما نشوف كده بالعكس نلاقي الطاقي كان في المجمع بتاع مسطور بيحارب مسطور، ومسطور كان في المجمع بتاع اريوس بيحارب اريوس، او هو ما كانش في المجمع بتاع اريوس، ما كانش في المجمع بتاع لكن كان بيحارب الفكر بتاع اريوس. بعد كده لا دي الصور بتاعتهم عادي المكان ده حاجات اليمين يعني. طيب احنا قلنا المسيح كان لاهوت كامل لان هو عقيدتنا وايه وناسوت كامل. طب ايه فكره ايه طبيعه الاتحاد؟ انت بتقول هو اتحاد بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير ولا استحاله. يعني ايه الكلام ده؟ دايما واحنا مش عارفين ايه بغير اختلاط. يعني زي اختلاط مثلا القمح والشعير، زي ما هو مشهور بيفسر في الكتاب يقول لك ان الطبيعتين كانوا متحدتين بس زي اتحاد الشعير بالقمح. وبرضه ما لا امتزاج مش زي امتزاج مثلا الزيت والميه، وما كانش التغيير زي تغيير ثاني اكسيد الكربون. بعض مثلا ثاني اكسيد الكربون عباره ايه؟ كربون سي بلس اكسجين او 2 يطلع ايه؟ سي او 2. حاجه كده خالص. حصل ايه؟ حصل تغيير. فاللي حصل في الطبيعه اللي حصل في الاتحاد ما كانش تغيير ولا في استحاله. ممكن نقول برضه في البث بتاعنا اللي كان غير استحاله اللي هو استحاله تحويل الناسوت الى لاهوت واللاهوت الى ناسوت. يبقى دي الطبيعه. امال التشبيه ده يبقى التشبيه الطبيعي او شبهه ازاي؟ بابا كروس الكبير شبهه بمثال هو اتحاد الحديد والنار. ايه هو اتحاد الحديد والنار؟ شوف الصوره دي مثلا هنلاقي نقدر نقول مثلا الصوره دي حديد بس؟ لا نقدر نقول نار بس او حراره بس؟ لا برضه هي عباره عن حاجتين. الحديد مع التسخين حصل له حاجتين بقى حديد ونار. الحديد تحول لنار؟ لا. النار تحول لحديد؟ لا برضه. فضل كل واحد مرتبط بخواصه لكن الاثنين في حاله الحياه. لما اقول مثلا الحديد ده اتنى النار ما اقدرش اقول النار بس اللي اتنى او الحديد اللي اتنى بس، لا الاثنين. لما اقول اللي كان فيه الام هو شو ده يفسر ده يقول لك لما يكون فيه اقول اللي وقع الام عن سيد المسيح ما اقدرش افصل زي الطخي زي مسطور اقول لا ده وقع على جزء بسبب جزء. زي بالظبط لما نيجي نقول ان فلان ده اتألم، هل بقول ان جسد فلان اتألم ولا بقول ان فلان نفسه اتألم؟ مع ان الروح بتاعته ما اتألمتش وجسده اللي اتألم. ده التشبيه اللي بيشبه بيه بابا شنودة الاتحاد. وبيقول جمله جميله جدا بيقول لو احنا سالنا عن طبيعه الاتحاد بكل المسيح كان طبيعه واحده من طبيعتين. لو قلنا كان الكلام المتجسد عن طبيعه واحده من طبيعتين، لا اقدر اقول هو طبيعه واحده بس هبقى زي وطاغي. لو قلت طبيعتين المصدرتين هبقى زي ايه؟ مسطور. بعد كده بيتكلم على جزء مهم جدا هو علاقه الوحده او امكانيه الوحده بتاعت الناسوت ده. امكانيه الوحده دي سؤال ساعات اللي هو المسيح على الصليب لما مات ايه اللي حصل ما بين الناسوت واللاهوت؟ فيشرح برضه البابا شنودة ويستشهد جزء من القسمه السوريانيه، بس انا مش هدخل في القسم، انا هشرح لكم الرسمه المصريه. قال البابا شنودة ان الدايره الكبيره دي هي ايه؟ هي اللاهوت، والدايره اللي جوه هي المسيح. المسيح ده كان ايه؟ جسد روح، يبقى ده اللاهوت واللي جوه ده الناسوت. ده ايه؟ اتحاد. لما حصل في الصليب ايه اللي حصل في الصليب؟ حصل انفصل الروح عن الجسد زي هنا كده، ده الجسد وده الروح. لكن هل انفصلوا عن اللاهوت؟ ما فصلوش، برضه في اتحاد. فيقول بقى شنودة ان في الصليب حصل ايه؟ حصل ان اللاهوت مع الروح اللي في الناسوت راحت فين؟ نزلت فين؟ نزلت الجحيم تجيب الأمراض. واللاهوت برضه المتحد بالجسد بقى الجسد اللي في الناسوت راح فين؟ راح الأرض. عشان كده اللي حصل في اليمن
ان لما الروح رجع الثاني حصل ايه؟ المسيح قام والامر مفتوح. ما نقدرش ما نقدرش نقول ايه اللي حصل اي فصل في الحاجتين دول. في اللحظه دي كان في اتحاد وفي اللحظه دي كان في اتحاد. يبقى زي ما بنقول في القداس ايه؟ لاهوت لم يفارق النصوص لحظه واحده ولا طرفه عين. يجي بعد كده بيأكد على الموضوع ده بشويه نصوص كتابيه. فيجي يقول لك ايه؟ يقول لك اول حاجه الاب نفسه لما شاهد قال لك ايه؟ قال لك هذا هو ابن الحبيب الذي يسره. وكان مين اللي واقف؟ ما شاء المساء مش السماء فتحت. لا مين اللي كان نزل على الحمام؟ السيد المسيح يا طيب. السيد المسيح يبقى قبل ما قال هذا هو هذا دي عايده على شخص ولا اثنين؟ في جمع ولا مفرد؟ مفرد. بيتكلم على المسيح اللي هو كان لاهوت ورسول. الجزء الثاني الكلمه اللي قالها يوحنا قال لك هذا الذي قلت عنه ده يوحنا المعمدان الذي ياتي بعد كان قبلي. يعني بعد اللي هو المسيح ده كان قبلك ازاي؟ هو كان في اتحاد. ثالث نقطه لما كان بيتكلم الذي كان من البدء كان دي عن المسيح الذي كان من البدء الذي سمعناه ورأيناه ولمسناه بأيدينا. وهو كان في البدء وانت بتلبسه ازاي؟ ده هو ده ايه؟ ده اللاهوت. كان بيتكلم عن المسيح لان اللاهوت لم يفارق المسيح. اخر حاجه خالص بيتكلم على هو شهود على المشيئه. يبقى هل المسيح لما كان بينفذ مشيئه مثلا كان بينفذ مشيئه الاب المسيح بينفذ مشيئه اللاهوت ولا مشيئه الناسوت؟ نتكلم كلمة بتاعت بابا كروس الكبير قال لهم إن له مشيئة واحدة وفعل واحد وطبيعة مدام واحدة وتكون المشيئة واحدة وبالتالي يكون الفعل واحد. يبقى اللي يختاروا اللاهوت هو اللي عايزه إيه؟ الناسوت والعكس. يبقى هو إيه؟ مفيش فصل خالص. آخر باب في الكتاب هو بيتكلم على الاتفاق اللي حصل بين الكاثوليك وبين الكنيسة الأرثوذكسية اللي هو نص نؤمن أن ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح الكلمة اللوجوس المتجسد هو كامل في لاهوته وكامل في ناسوته وجعل ناسوته مع لاهوته بغير اضطراب ولا امتزاج ولا تغيير ولا تشويش. ولاهوته لم ينفصل عن ناسوته لحظة واحدة ولا ايه؟ طرفة عين الأولى في القداس في الاعتراف الآن. وفي نفس الوقت محرر كل ما يتطابق مذكور وطاقة. ده الكتاب بتاع فرشودة اللي بيتكلم ببساطة عن طبيعة المسيح اللي هي اختلف عليها ناس كتير. الكتاب زي ما انتم شايفين الكتاب عبارة عن ايه؟ 30 صفحة بس. لكن انت لو قريته يعني تقريبا هتبقى مليون من فكرة الطبيعتين وايه المسيح كان لاهوت وناسوت الحاجات اللي هي بتلخبط الناس ديت واللي هو انا كان مش عارف اخش في الحاجات ديت ايه ناسوت ولاهوت انا بسيط والكلام ده كله. لكن البرش ده هنا البرش ده عنده اسلوب كده جميل اسمه اسلوب السهل الممتنع. يعني هيوصلك المعلومه ببساطه وبسلاسه من غير ما تتشوش. ويعني ايمانا بالاقتناع بفائده القرايه فاحنا جبنا كتب والكتاب 4 جنيه انا مش هبيع حاجه بصراحه يعني. الكتاب اللي عايزه يقول لي يا اخ يوسف اخ يوسف مش موجود اللي عايز التاني يقول لك الكتاب معايا. شكرا. هو ايه بس مايكل هو ايه اللاهوت وايه الناسوت؟ اللاهوت والناسوت عشان كله صغير. اللاهوت بيتكلم على يعني اللي هو الاله المسيح كان اله كامل بيتكلم عن الاله ده اللي هو اللاهوت. الناسوت كامل اللي هو الانسان بشري كامل اللي هو ايه؟ جسد بشري. فاللاهوت والناسوت يعني اله كامل وانسان كامل.